كلنا كنا مستنيين انتخابات مجلس الشعب. مستنيين انتخابات مجلس الشعب ليه؟ عشان الدنيا تتظبط شويه وتتزن في البلد شويه. وكمان لو في اي مشكله كلنا نلجا لمجلس الشعب. الحقيقه في المذبحه اللي حصلت دي، مذبحه بورسعيد اللي راح فيها ضحايا كتير وشباب، الحقيقه الشباب زي الفل زي الورد. كان في مجلس الشعب طلعت لجنه تقصي الحقائق. لجنه تقصي الحقائق كابتن عامر، سمعت التقرير بتاعها؟ بيقول ايه؟ بيقول ان الاول كان في الدنف ده كان بلطجي، وطلع فيديو على الفيسبوك وعلى التويتر وعلى اليوتيوب وحتت كتيره جدا ان هو اتهم عناصر كانت في الحزب الوطني المنحل وبعض رجال الاعمال كانت تنتمي للحزب الوطني، وقال اسامي كتيره جدا ومسكوه وحققوا معاه وجابوا ناس كتيره جدا، وقالوا في الاخر ان في فعلا عناصر، والعناصر دي لم تحدد بعد وما ذكروش اي اسامي. طب ازاي؟ يعني ازاي؟ يعني الموضوع خلاص يعني مش هيمسكوا الناس الجناه؟ لا، هي لجنه تقصي الحقائق بس قالت ده تقرير مبدئي مبدئي انما لسه هم شغالين في شغلهم، ويمكن ادانوا برضه كابتن جوهر ادانوا كذا حد. اولا الامن، وبعد كده الاعلام، ادانوا الاعلام بشكل قوي، ادانوا جمهور النادي المصري وبعض من جمهور النادي الاهلي عشان اليافطه اللوحه اللي كانت محطوطه. جميل، ده كل ده جميل، لكن انا عاوز ابص على الاستاد نفسه اللي طفى النور. ده متضامن مع مسؤوليه مدير الاستاد بغض النظر هو مين اللي قفل. مدير الاستاد اللي طالع يقول مش عارف ايه واحنا لازم نختص ولازم. طب انت طفيت النور ليه؟ او فين الموظف اللي تحت ايدك اللي طفى النور؟ حتى الناس كانت تشوف تجري منين حته بالظبط. الامن اللي ساب الناس. انا شايف ان لجنه تقصي الحقائق شايفه شغلها تمام، واعتقد ان هم هيوصلوا لنتائج كويسه. انت متفائل كابتن عامر من خبراتنا ما بعد الثوره والمشاكل اللي حصلت في ماسبيرو، كنيسه القديسين، التحرير، محمد محمود، شارع منصور؟ متفائل؟ شيخ رحاء متفائل؟ لا، ما هو بص، لو ما حصلش ردع في هذا الموضوع بالذات، الموضوع ده ممكن يكون خير لمصر، يكون نقطة تحول كبيرة جدا في مصر لو مسكوا الجناه وفعلا اقتصوا منهم. ده هيكون يعني نقطة تحول كبيرة جدا في مصر، لأن احنا النهاردة لو احنا كمصريين ما حسناش ان احنا بناخد حقنا الشرعي اللي شرعه ربنا سبحانه وتعالى اللي هو القصاص، يبقى احنا يبقى مصر باظت. لا، انت عارف حاجة ايه اللي هيحصل؟ احنا هناخد القصاص بايدينا، ده اللي بيقال حاليا كابتن امام. اللي احنا خلاص نجيب حقهم، خلاص هتبقى في حرب، نموت زيهم. هيبقى في حرب اهليه، هيبقى في النهارده هيبقى في مصر، وهيبقى في بورسعيد، وبورسعيد دي منقسمه عن مصر، والسويس تبقى مش عارف ايه، هيبقى في حرب اهليه. احنا النهارده عايزين يبقى يسود القانون، يسود البلد، العداله تسود البلد. لان احنا النهارده زي ما انت حضرتك قلت ان في مجلس شعب احنا بنرجع له، مش كل زي العصيان المدني والكلام ده كله، وكل واحد عاوز يعمل شو. طب ما انت اللي طالع بتاع العصيان المدني ده، ما انت رحت انتخبت الراجل بتاع مجلس الشعب، انت بتنتخبه ليه؟ عشان يبقى نايب عنك، هو اللي يتكلم باسمك، هو لما يبقى في مشكله تلجأ له، هو اللي يحلها، مش انت تحل من نفسك. طب انت منتخبه ليه؟ فاهمني؟ فهنا لابد ان يبقى في قصاص، عشان مصر هتبقى سبهلله، هيبقى في حرب اهليه لو زي ما قلت حضرتك كده، كل واحد هياخد حقه بنفسه بدراعه، وده ما ينفعش في دوله يسودها القانون، مش هينفع. كابتن امام، مستوى الناشئين، على مستوى الناشئين عايزين برضو ندخل الاختصاصات في اماكنها. يعني حضرتك شايف ان انتوا لما ترجعوا النشاط والتدريبات تاني هتقولوا ايه للناشئين؟ يعني هيبقى حضرتك يمكن في بدايه كلامك قلت يعني ما حدش ليه نفس، هتقولوا للناشئين، وهل اولياء الامور مثلا هيبقوا متخوفين لو رجع المسابقات ورجع عندهم مباريات وكده، هيبقوا خايفين من الجماهير واحتكاك الجماهير والكلام ده؟ انت حضرتك كمدير قطاع الناشئين هتقول ايه؟ بص يا كابتن، احنا مش هندفن دماغنا في الرمل.
واقعة الاهلي والمصري دي هتظل عالقه في ذهن لفتره طويله جدا وكبيره جدا، ما لم انك تعمل قصاص تام. الفيديوهات والحاجات اللي تمت جايبه ناس كتير جدا بتضرب، تشتم، بتذبح وبترمي، بتمثل بالجزء. لازم الناس دي تيجي. دي حاجه مهمه جدا. لكن انت بتتكلم في جزء نفسي خاص بتربيه الناشئين والبراعم، واعتقد احنا ما بيغيبش عننا وعلى النادي الاهلي هذا الجزء في الاعداد النفسي للاعيبه الكوره. لا انا قصدي الاعداد النفسي بخصوص الحادثه، الواقعه نفسها. يعني طبعا يعني انت النهارده فيما بعد الواقع ده مهم جدا. احنا مع النادي الاهلي معظم مسابقاتنا بنلعب في جمهوريه. تسافر اسكندريه وتسافر اسماعيليه وتسافر السويس وتسافر بورسعيد والى اخره من هذا الامر. مين هيأمن على ابنه دلوقتي يروح يبات ليله ويلعب مباراه تاني يوم ويرجع في طريق، وانت شايف الاحداث اللي موجوده. فهي الموضوع يعني زي ما الكابتن عامر قال كده، فرصه كبيره جدا ان ربنا يكون رايد بمصر خير، ان الموضوع ده هو اللي تعمل عنده ستوب وتقف وتبدا من اول السطر. لازم دي، خاصه ان في الاحداث السابقه كانت العمليه غايبه، ما تعرفش مين بيضرب في مين، دول اجنده خارجيه، دول مش عارف الطرف الخفي، الطرف الثالث، لكن دول البطانه، ودول ولاد النادي الاهلي اللي بنشوفهم من ساعه ما اتعمل ارتس باغانيهم بالمتعه اللي بنسمعها منهم، هم موجودين. فانت بتتكلم في شيء ظاهر وواضح، واللي جاي عليهم خضر، كونوا بقى لابس 9، كون انه فيهم بلطجيه، مش ال 10000 كلهم بلطجيه يا كابتن وائل. لا طبعا في ناس كتير، انت يكفي انك تاخد 10 او 15 ناس كتير محترمه وناس ولاد ناس، بغض النظر عن لكن شعب بورسعيد بيحب الكوره وبيحب الرياضه. بورسعيد شعب قوي وشعب محترم وشعب مات فيه ناس كتير في سبيل الوطن، وعانى كتير، عانى قبل كده وبعد كده. كابتن عامر في عجاله في 10 ثواني رساله حضرتك توجهها لجماهير الالتراس المكلومه دلوقتي. انا اقول لهم يعني ان شاء الله يعني ربنا ان شاء الله باذن الله هيقتص من هؤلاء الناس، والناس والنائب العام قايم بجهد كبير جدا، ولجنه تقصي الحقائق برضه قايمه بجهد كبير جدا. ان شاء الله ربنا باذن الله هيظهر الحق وهترتاحوا ان شاء الله، وهترجعوا تشجعوا ناديكم الحبيب باذن الله بكل قوه باذن الله. كابتن امام برضه في عجاله يعني 5 ثواني كده. ان شاء الله ربنا يتغمد شهدانا دول بالرحمه والمغفره والجنه يا رب. والحياه علمتنا هنستمر ان شاء الله باذن الله. النادي الاهلي قوي طول عمره وجماهيره اقوى ومن اسلحته الكبيره، وان شاء الله تبقى في باذن الله. طالع على طول. بنشكركم جدا على وجودكم. شكرا يا كابتن، شكرا يا امام، نورتونا. الحقيقه شيء صعب جدا، شيء محزن. احنا على قناه الاهلي احنا مش بس منتمين للاهلي، احنا منتمين لمصر، وهنفضل ورا المشكله دي والقضيه دي ومشاكل كتير. احنا قناه رياضيه مش قناه سياسيه، انما هو حدث رياضي وفي ابعاد كتير سياسيه. فاحنا من خلال قناه الاهلي، من خلالنا ان شاء الله هنفضل ورا القضيه دي لغايه ما نلاقي تحقيق. مش كده يا وائل؟ بالظبط يا كابتن جوهر. وطبعا يعني عشان ما نطولش عليكم الكلام خلص، وطبعا بنعزي برضو اسر الشهداء للمره المليون، وان شاء الله في الوقت القريب جدا هنعلن لكم يعني التحقيق وصل لغايه فين. شكرا لكم.